الاخوان، حنا حاليا كنتواجدوا في طريق كازا قرب مرجان. هذا هو الدوبليكس الثاني الاخوان اللي في نفس ال résidence اللي ديما كنجيبوا لكم فيها الجديد، ومرحبا بكم تقوموا معنا بالزيارة. والاخوان بالنسبة لهذا الدوبليكس راه هو اللي بقى عندنا كما كتشاهدوا، عندنا الصالون ديالو اللي هو هذا ب l'habillage بال TV، عندك هاد الجريدة فيها 17 متر كما كتشاهدوا معنا الاخوان، sans vis-à-vis، يعني قدامك هي الجبل الاخوان، ما عندكش اللي يشوف فيك ولا اللي يطلع عليك. صالون وفيه deux chambres و la cuisine اللي هي هذه كما كتشاهدوا معنا، كتمشي triangle placo la haute وال full، وعندك buanderie هنا كيخرج الجرده، وعندنا هنايا toilettes des invités. اللي اسمحوا لنا الاضاءه، يعني هاد الدوبليكس راه مازال ما دخلش ليه الاضاءه. les escaliers برخام، garde-corps بزاج trempé. تفضلوا معنا كما كتشاهدوا معنا الاخوان، هذه الغرفة الاولى كذلك sans vis-à-vis، ما عندكش ال vis-à-vis، direct للجبل اخوان. les rideaux électriques، les spots، placard كما كتشاهدوا معنا. وندوزو الغرفة الثانية اللي هي هذه كذلك بال placard، buanderie على الشارع. ثمن الاخوان اللي هو 14000 درهم لل mètre carré. وسمحوا لنا الاضاءة، هذه الطواليت سمحوا لنا الاخوان، وساعة سعيدة.